السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. صباح الفل والورد والياسمين على احلى متابعين حبايبي. طبعا قبل اي حاجة ما ننسوش ندعو لاخواتنا المستضعفين في كل بقاع العالم، اللهم انصرهم واجبرهم جبرا مبينا يا رب العالمين. حبايبي ومتابعيني، فضلا وليس امرا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس للكل علشان يوصلكم مني كل جديد. اكليك تاني مرة البث المباشر اللولبي بتاع داهية الدواهي، لان انا كنت نزلت منه مقطع وناس من المتابعين قالوا ممكن تنزلي لنا مقطع تاني، فانا حبيت اختصرت نهاية اللايف فهنتكلم فيه. بتتكلم هنا بقى على ابو نورة، وان هو ابو نورة لما كان عند الست حلمية كان سكران، وان هي ما كانتش موجودة معاه وما خدتش منه فلوس والكلام ده. اولا انتي صوتك ظاهر في الفيديو، وبتقول ان انا كمان معرفش اي كلام ولا اي حاجة من اللي طلعت وقالته تيتا زعبلة. طب هي بتقول ان الفيديو ده تيتا زعبلة كانت عاملاه من سنة. طيب بالنسبة اللايف اللي كان عند شخيرة وهي كانت طالعة وكانت بتتكلم فيه، دي كان من سنتين ولا كان من 3 سنين؟ احلى حاجة ان كنتوا بتكذبوا الكذبة وتصدقوا نفسكم. فاولا انت حتى لو كان الكلام زي ما انت بتقولي وانت ليكي تواصل مع التيتا زعبولة دي، كان قلت لها الكلام ده ما يصحش وما ينفعش يتقال، على الاقل عشان انا كنت موجودة معاكم فهيقولوا انا اللي قلته. لكن الكلام ده لو على هواكي بلسانك انت قلتي انك انت بتبقي موجودة عندهم في اللايفات بتاعتهم، تمام؟ وكمان بلسان وفاء قالت ان زاهية بتبقى موجودة على السطح بس ما بتكتبش. يعني ده دليل انك انت بتبقي موجودة وبتشاهدي اللي بيحصل والكلام اللي بيحصل. فانت لو عاوزة فعلا تقولي ما ينفعش الكلام ده تتكلميه وما يصحش، دي واحدة ملهاش قناة على اليوتيوب زي ما انت بتقولي، ما انت قلت اهو بتقولي ان هي ملهاش قناة على اليوتيوب ومحتوى، فما تتكلموش عليها وما تجيبوش سيرتها في اي حاجة. وفي الاول والاخر معروف قوي وباين قوي ان هم قابضين منك واخدين منك فلوس. ليه؟ لان هم ما عندهمش محتوى غير كل يوم بيطلعوا فيه على مين؟ على حلمية ونرمين و وطارق، تمام؟ بيدوروا على حاجات ولايفات ومحتويات من سنين. فده ليه؟ ده من مين؟ ده بيدعموا مين؟ ده تيتا زعبولة، ده معهاش غير داهية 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 داهية، كأنها البانة حاطة في بقها. ها؟ ومعهاش غير طب سؤال، انت بتنتقد حلمية، مالك بالقنوات اللي بتدافع على حلمية؟ مالك؟ انت بتقولوا انتوا بتقبضوا واحنا بندافع على حلمية علشان خاطر اخر الشهر بنقبض. طب انا اقول لك واحدة اهو، انا عن نفسي قناتي واقف منها الربح وانت السبب، وهقول لك حسبي الله ونعم الوكيل طبعا في الانذار اللي انت عملته لي، تمام؟ تاني حاجة، مفيش داعمين، محدش بيديني حاجة ومحدش بيقبضني. بدافع عنها ليه؟ لان انا متابعاكي من بداية يا داهية، لما انتوا كنتي انا لسه واحدة متابعة ليكي انت وحلمية لما كنتوا في البداية مع بعض، لما كانت تطلع معاكي في فيديوهاتك، ويعني الشريط كله بتاعكم اللي حصل بينك ما بين الست حلمية، وانا متابعاكي وطالعة بيه، وكنت متابعاكي وكنت ماشية بيه لحد ما عملت لها القناه وطيرتها لها من على التليفون في يوم وليله. سبحان الله، لما من غلك وحقدك اللي انت بتقولي ان ست حلميه هي غلاويه وحقديه وهتموت علشان تبقى زيك. انتوا في الاول والاخر اخوات على فكره. انت لو قعدتي كده مع نفسك هتلاقي الكلام اللي انت بتقوليه ده، ها، هيدينك انت قبل ما يدينها. لما انك بتقولي انا داهيه محدش زيي. طب ما هي حلميه دي اختك، فالمفروض للاخر المفروض انتوا الاتنين تبقوا تشبهوا لبعض، يعني من ام واحده ومن اب واحد المفروض يعني. بتقولي لها ان هو ده نقص، انت عندك نقص وعمرك في حياتك ما هتوصلين ولا تبقي زيي. يعني عندها نقص وعمرها في حياتها ما تبقى، لا بالعكس، ما تعرفيش ان ربنا سبحان الله وتعالى قادر في لحظه يخليكي انت تحت الارض وهي تبقى معاها حاجات ما تتخيلهاش، ويبقى معاها دخل عمرك ما تتخيليه، تمام؟ وده دليل اللي بقولهولك حب الناس ليها. ها، مفيش ولا قناة على اليوتيوب، تمام، بتتواصل مع حلمية، ولا قناة من القنوات اللي على اليوتيوب دي بيتواصلوا حتى مع بعض
علشان تكذبي بس. انت اللي كذابة وصفرة وحقودية وغلوية من افعالك اللي انت بتعمليها. لما انت اساسا بتقولي الكلام ده على اختك، ها، والقنوات اللي طالعة بتطبلك ده على الفاضي، اللي هم ما بيقولوش كلمة الحق. ما هو بالعقل، يا اما هم اللي ما بيشوفوش كده وقاعدين كده بيشوفوا حاجة معينة، يا اما فعلا انت عمي عيونهم يعني بالتواصل بينك ما بينهم. على الاقل حلمية ما فيش تواصل بينها ما بين اي قناة نقد، ما بترفعش منتدى لقناة. لكن انتي، ها، عشان انتي بتقولي لها كل يوم القنوات بتفضل تشتم فينا وتبهدل فينا، لو رفعت لهم منتديات حلمية انت هتعملي ايه؟ لكن انتي بترفعي منتديات للقنوات اللي بيشتموا اختك ويبهدلوها ويمسحوا ببنتها الارض، واخوك حمادة واختك رانيا، اي حد برضو. يعني اول ما رانيا بقت تابعة الحلمية وبتصور معاها كل حاجة، مسكوها غسيل ومكوى. حتى لبنى اللي ملهاش في اي حاجة وملهاش دور معاكم، ما رحموهاش برضو. طلعوا قالوا على العمرة اللي هي جات لها، ولا هي اللي عاملاها جايباها ماشي، قالوا ان هي جايه لها وبيكذبوا. والعمرة حتى من كذبهم عارفينش تمن العمرة كام. يعني تيتا زعبولة القلة بتقول ان العملة عاملة العمرة عاملة 150 و190 وحاجات زي كده. هي اصلا مش عارفة العمرة عاملة كام. عفوا. ف بتتكلموا في ايه؟ عجبتني بصراحة لبنى، وهجيب البث المباشر بتاعها يا جماعة واكلمكم عليها بردها، اللي فعلا دي بنت ابوها وخلفها حقيقي. قالت لك انا ما حطاش صباعي تحت ضرس حد علشان اخاف من حد ولا اعمل حساب لحد. المهم حبايبي، كمان بتقولي عليها ان هم قلات الادب مش متربيين، وجزمة ابو محمد اللي هو عبده الحمولي، يعني جزمته بابوك وامك واخوك. ليه جزمته غالية قوي كده يا داهية؟ مفيش حد جزمته تبقى اغلى من بني ادم ولا بشر. يا مفترية، يا مفترية. الدعم ده تعرفيه انتي، الدعم ده تعرفيه انتي. الدعم، انت بتتكلمي على الدعم زي اللي بانه في بقك، لانك انت بتدعمي وبتجيلك فلوس لدرجة انك انت مش فارق معاكي. ها، القناة دي ستارة، القناة اللي انت قاعدة عليها دي ستارة. لكن الدعم ده، كلمينا عن نفسك معلش. قناتك هي اللي بتدخلك الدخل الوحيد، بتصرفي منها وبتاكلوا منها وبتعملوا كل حاجة منها، وبتوضبوا منها، وبتفرشي فرش جديد منها، وبتجهزي منها، وبتجيبي تكييفات، وبتجيبي بوتاجازات، وبتجيبي صالونات. كل حاجة ده من القناة، عشان انتي اللي بتدعمي وبتجيلك فلوس كتير ملهاش عدد. تمام. ودفعتي 400 ألف لحادثة العربية بتاعتي ابني، كل ده من القناة. مشترية لك قارتين أرض، القارات عامل له 3 مليون ولا حاجة، برضو ده كان من فلوس القناة. ها، واولادك وجوزك قاعدين معاكي في البيت ما بيشتغلوش، وده كله برضو من فلوس القناة. ها، فانتي عارفة نفسك طول ما عشان انتي اللي بتدي القنوات فلوس وبتدفعي لها عشان تطلع على حلمية، فانتي شايفة نفسك ان الناس زيك. انتي ايه؟ شايفة نفسك ان الناس زيك، ان هي بتدفع، حلمية بتدفع. ليه؟ عشان انت اللي بتدفعي، وانتي اللي بتدي الناس فلوس، وربنا كشفكم على حقيقتكم. حرفيا ربنا كشفكم على حقيقتكم. والست حلمية ما بتطلعش تتكلم يا داهية غير لما قنواتك هي اللي بتنكشها وتطلع تتكلم. انتي بتقولي ان انا ما شفتش حاجة وما اعرفش حاجة منين، وهي اول واحد منزل منتدى حبيبة قلبك فوفة يا داهية. كانت على ابو احمد وشغالة بتغني له: احمد ابو احمد وديني الكوافير، ابو احمد وكلني ما اعرفش ايه. فيبقى ازاي بقى انت ما تعرفيش؟ ازاي ما اتكلمتيش؟ ازاي ما قلتيش؟ واولا بداية اي حاجة تخص حلمية بتيجي من عند القنوات التابعة ليكي، يبقى ازاي ما قلتش؟ ما خلينا قاعدين كده نقعد نفكر مع بعض شوية. انا ما طلعتش من بقي حاجة، ما اتكلمتش. ما هو مش هقولك على حاجة، ما هو مش هتروح نرمين للقنوات التابعة ليكي وتروح تكلمهم وتقول لهم اصلك ابو احمد كان عند داهية،
اول قناة نزلت منتدى يا داهية كانت فوفا، روح قلبك حبيبتك، ها، اللي هي معاها اسرارك وانت معاكي اسرارها. وبعدها انطلقت من عندي زعبولة القلة، ومن عندي شخيرة. اللي شخيرة دي ربنا فضحها، لان هي ربنا سبحانه وتعالى بيفضل يستر على عبده يستر على عبده، وبعد كده بيشيل عنه الستر بتاعه. فأكيد ربنا سبحانه وتعالى ما بيسيب الظالم ولا المظلوم يموتوا غير لما المظلوم ياخد حقه من الظالم. اتعظي انت وصاصة. بما اني صاصة يا جماعة، في واحدة متابعة خشت بتقولي انت بتدلعي صاصة، عاوزة منه ايه؟ مين اللي انا اعوز منه ده؟ مين ده؟ مين صاصة ده اللي انا اعوز منه؟ انا ما يشرفليش ما يشرفنيش اني حتى اعرفه. انا بقول عليه شبه راجل، ده ما يشرفنيش ان انا اعرفه. بوجه لك رسالة من هنا. ابقي روحي انتي شوفي نفسك انتي ايه عاوزة من صاصة. انا بقول عليه صاصة بدلعه، اخص عليكي وعليه. شخصية ما عندك دم ولا عندك احساس، ناس شمال، تفكيرها شمال، فانتوا متابعين تفكيركم شمال يا حيوانة، يا اللي مش محترمة ولا تعرفي اي حاجة عن التربية. تمام. ومش عارفة انتوا لما انتي كده داخلة عندي بتشوفي بتشاهدي فيديوهاتي ليه؟ روحي خليكي مع الكلاب اللي زيك. انا عندي متابعين المحترمين، الناس المحترمة المتربية اللي ما بيطلعش منهم العيب. حتى لما بيروحوا ينتقدوا في القنوات التانية بيكلموا بطريقة كويسة، بينتقدوه بكلامه وأفعاله اللي هما بيعملوه. مش جاي تتكلم بطريقة شمال يا شمال. وكفاية عليكي كده. المهم، بتقول لها ايه؟ بتقول لها انتي وابوك تيجي لحد عبد الحمولي ولازم تقولي ستوب يا نرمين، لانك انت وابوك وامك واخوكي لو قعدتوا على كرافيسكم لحد اما ليه هي ليه تقعد على كرافيسها؟ ما بيقعدوش على الكرافيس، بيناموا عشان يموتوا. استغفر الله العظيم يا رب، لا حول ولا قوة الا بالله. لو قعدت على كرافيسك لحد اما مت انتي وابوكي واخوكي وامك، ما تشتغلوش ولا هتتعبوا ولا تشجوا زي عبد الحمولي ما تعب. اكيد بيعمل مجهود معاكي بصراحة فعلا يا داهية، طبعا طول اليوم في الشقة ايدك في ايده، فاكيد بيتعب معاكي. يعني على فكرة يا جماعة، هو ده مش عيب ان الراجل يساعد مراته، بس عيب لما نيجي نقلل من مقام الناس للناس. يعني اللي هو انت بتتكلمي عن الناس اللي تعبانة وشقيانة وطالع روحها ماشي، وبتقولي له ان هو غسيل السجاد بتاعه والكنس والترويق بتاع عبد الحمولي، اني هو اللي عملكم وهو اللي طلع لكم قناتكم. ليه هو كان يروح يمسح لهم هم، وكان يروق لهم هم، وكان يعمل لهم هم. اتكلمي كلام معقول يا داهية، اتكلمي كلام معقول، وخليكي يعني عقلانية انتوا بتتكلمي. بلاش قلة الأدب. ما انت ممكن كان طلعتي وضحتي الكلام من غير قلة أدب ولا شتيمة ولا الكلام ده كله. هما ما شتموكيش، ما غلطوش لا فيكي ولا غلطوا في جوزك ولا في اولادك ولا اي حاجه. وبتقول لها بعيدي عن محمد. محمد، طب محمد هي ما بتجيبش سيرته ابدا، ما بتتكلمش عليه ابدا. حلميه ما بتتكلمش على محمد عبد المجيد نهائي نهائي. وبتقول لها انك انت عاوزه تبوظي له الخطوبه بتاعته باي طريقه من الطرق. الخطوبه دي اللي هم اساسا اهل العروسه ما وافقوش على محمد عبد المجيد غير لما حلميه كانت معاه. عشان تعرفي بس انك انت بتقولي انا وانا والحديد التانى. حتى ناس العروسة ما وافقوش غير لما حلمية كانت معاه. فانتي خليكي مع اخوكي اللي بيسوق الناس، اهل البلد، بيسوق اهل البلد عليكي على حلمية، علشان خاطر يا ربي، يا لهوي. والله بقينا في اخر الزمان. انا ما اعرف دول ازاي يا اخوات، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.